بسم الله بداعي يوم يلاه كلي به وسجني إنك الله. بسم الله بداعي يوم يلاه كلي به وسجني إنك الله. يا الله يا من لا شريك له هذا وصلني في الله ناديتك اليوم برحمن منتجيا فوزي بما ست به دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمته الله هاتب في دارين يا الله. ملك يميني وقلبي دار يا ملكي ما فضني من قيور منك يا الله. قد جاء بي يا قدوس في أبد عن المهاسي مع الأسواء يا الله. أنت السلام الذي سلمتني أبدا من اليتامى قلوب النفس يا الله. يا مؤمن هل يدارين ساء أبد مما يؤم من الأسواء يا الله. وبالمهيمن هب لي دهر كون يسا حلم وسهين مع الآداب يا الله. أنت العزيز الذي باقي بعزته كوني حسيسا فهب لي العز يا الله. أنت العزيز الذي باقي بعزته كوني عزيزا بعبد الحصة يا الله. أبو سيكم يا جبار يا سمد حرم سافين ما أحتار يا الله. قل لي سبيل كبر وسني مع وقدم يا متكبر مما قفت يا الله. يا خالق الخلق ليغلق ما أسى أبدا دنيا وخرى مع غلوان يا الله. يا بارع الخلق سني ما صحيت له وهل سادا الى جنات يا الله. انت المسمي سني ملائكه اني تسني هلا مهبوب يا الله. حق لي يوم غفرانا افوت به بما لي اخترت يا قفار يا الله. قعت لي درادي بلا سبب مني وكن يا قهار يا الله. وظل مرائب لي من خير مسألة تفوق سني يا وهاب يا الله. وسخ مواهب لي من خير مسألة تفوق سني يا وهاب يا الله. جلي بتوسعة في رزق محمد من أريب هل يا رساق يا الله. والابتعان كل باب كنت فأبيها لأوليائك يا فتع يا الله. والابتعان كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فطام يا الله. أنت العليم الذي قد انشرفت له قد قتليه الموات أهلين يا الله. وإنك القابل أخبر كل ذي أسد حنق جدري وما آباه يا الله. وإنك الباسل أذكر لي مبالتتي وسقني البسط في دارين يا الله. وإنك القافل في من هادرني وتكفني بما لفت يا الله. وإنك القافل في من هادرني وتكفني بما لفت يا الله. وإنك عافل فمن سبي أبدا وارفع بي سنة البيداء يا الله. أنا المهيد الذي أرجونا وقد أن كريم يسبي يا ربي الله. أنا المهيد
وزير لذيذ لذي وسدي الانس والجن وسيطان يلاه عند سبي لذي أدوه سايقن قديت هادي حاجيا قبل اليوم يلاه عند البصير الذي لم يخف في أبد عليك سئن فحسبي ساك يلاه يا كمكم بما أرجوني وقني ما خفت منك وأبني أن يلاه يا كمكم بما أرجوني وقني ما خفت منه وحبلي الأمن يلاه حبي حدادا في عقد وفي عمل وفي النقاء فأنطى الحب يلاه وببلد فرمدا وقني حبل القيامة وأن أعيني الله عند الذي وببلد فرمدا وقني حبل القيامة وأن أعيني الله أنا القدير الذي من أجل قدرته أخرجتني من قرى أهدائي الله أنت العليم الذي أمهلت من مردو على نفاق مع إسراكي الله أنت العظيم الذي بانت حسامته جلي بفل نسيم منك يا الله أنت غرور الذي أرجو قفيدته ولي قفر جميع سنبي الله أنت ذكر الذي أرجو تقبله مني قبلت جميع سهي الله أنت العليم الذي تيس من رطب فتهلني أبدا بالأمن الله أنت الكبير الذي بان كبارته حبلي ردان كبير منك يا الله أنت العبو العزيز الذي قصار كون كريم حسنا عظيما فسنين حفصا يا الله أنت المقيد الذي قلبت لي رقلا فقوت ينهل دوام سكر يا الله الذي قد انتفيت به حنيث الاتين والأموال يا الله أنت الجليل الذي بال جلالته رلت سلاتين لي يا الله يا الله أنت الكريم الذي قصدتني كرما في البر والبهر أبلي شكرا يا الله قلبي له أبدا حبي نور بكثير منك يا الله أنا المجيب الذي أقي إجابته حبي إجابة بالتفسير يا الله وإنك الواعظ ابني ما لقدا ما فاقسني من الخيرات يا الله لكن الذي أرجو بحكمته كوني سيدا بسحم العمر يا الله أنت الودور الذي أقيم موادته جلي مودك وتقريبي يا الله أنا المجيء الذي بان مجالته جلي المدينة تزين يا الله وإنك الباعث يهني مع الكرماء بيا إنساب بجود منك يا الله أنت الذليل الذي يقي سادته ليس بكوني حفظ الله يا الله وإنك الحق لسد أنني أبدا قل وأخدم حد الحق يا الله قد دفيت به في دفي والجلب حقك ذاك يا الله
أنت الوكيل الذي قد انتفيت به في دفع والجلب حق غساك يا الله. أنت القوي الذي أرجوه بقوته كوني قويا أصلته دفا يا الله. أنت المتين الذي أرجو به أبدا كوني متين بما لي اخترت يا الله. أنت الولي الذي لا تقي بدلا دنيا وأخرى به حققه يا الله. أنت العامل الذي وجهت لي دعما في سر والجهر عندي لك يا الله. يا مزي الخلق ينمي بذرته وخيرهم سخن الدهرين يا الله. يا مزي الخلق ينمي بذرته وخيرهم سخن الدهرين يا الله. يا مزي الخلق أبديهما وقدا ما سيت منك من الخيرات يا الله. أنا المحيط الذي رددني كرما جلي بحوض سفين منك يا الله. يا بني القلق قلب سامدد وتقني كاملا بالبسر يا الله. أنا المميت الذي أمت إماتته حبلي بزارات في دارين يا الله. وتغني بك يا قيوم عن سبب حدا قديم بما يرديك يا الله. يا رائد يا حفظ القديم بلا دري وهني بالتكريم يا الله. يا رائد يا حفظ القديم بلا قسن ولا كبن يا الله يا الله. يا معين يا حد الزكور بلا لف ولا ملل بالحق يا الله. لك بجاهي بالمختار يا سمدين ففي جني بي تجمين يا الله. وإن جرن قادر هني بلا كل فن